السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جئنا لكم في حلقة جديدة في القنوات. شاهدوا شتاء اليوم قوية جدا، ربي يقدر الخير، حتى واحد ما يخلي حتى طير نتاعو لبرا، وربي يستر الطبيعة من يعني موت الطيور وموت النباتات. وأتمنى أن تدخلوا النباتات التي تكون قاعها غير مثقوب، ويعني ربي يستر كل حد إن شاء الله. للبر ربي يوصلوا لدارهم سلامات. كما تشوفوا ما تخليوا حتى طائر البرة، ونباتات صغيرة أو شتلات تغطونها أو تدخلوها للمنزل حتى ينتهي هذا العرض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وربي يستر.